بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله أرقيك من كل داء يؤذيك ومن كل نفس أو عين حاسد، الله يشفيك. بسم الله أرقيك من كل داء يؤذيك ومن كل نفس أو عين حاسد، الله يشفيك. بسم الله أرقيك من كل داء يؤذيك ومن كل نفس أو عين حاسد، الله يشفيك. بسم الله أرقيك من كل داء يؤذيك ومن كل نفس أو عين حاسد، الله يشفيك. بسم الله أرقيك من كل داء يؤذيك ومن كل نفس أو عين حاسد، الله يشفيك. بسم الله أرقيك من كل داء يؤذيك ومن كل نفس أو عين حاسد، الله يشفيك.